اوريدي لو انت عندك يونيتي 3D وفيجوال ستوديو انت مش محتاج تشوف الجزء دوت، بس ده فيديو لتحميل يونيتي. بندخل على الموقع الرسمي بتاع يونيتي، بنعمل get started، بندخل على individual، بنعمل personal get started، وبنعمل start here and first time users. هنعمل agree and download، وهنعمل save الفايل. دلوقتي طريقة تسطيب يونيتي ده اللي هيظهر قدامك لما تفتح التسطيب. ده فيديو لشرح التسطيب. لازم يبقى عندك account على يونيتي أو يونيتي ID. هنعمل account أو نعمل sign in with جوجل وفيسبوك. هنعمل accept على الشروط. هنختار empty 3D عشان نعمل عالم فاضي. احنا عايزين بس نفتح البرنامج، مش مهم الحاجات التانية. ونعمل continue. هيبتدي هنا يحمل البرنامج، واول ما يفتح اول لما يخلص تحميل ويسطب البرنامج هيفتح عندنا الشاشة. هنعمل launch Unity. دي شاشة يونيتي هنشرحها في الدرس الجاي ان شاء الله. طيب احنا دلوقتي بقى عندنا يونيتي، بس لو انت حملته بالطريقة ديت ومش عندك الفيجوال ستوديو اللي احنا هنكتب بالكود بتاعنا، فاحنا هنحمله. طريقة تسطيب فيجوال ستوديو هو عن طريق قدامك اختيارين، انك تحمله من يونيتي هاب وده الاسهل، او انك تفتح تحمله من موقع مايكروسوفت. موقع مايكروسوفت انت ممكن تحمل اصدار 2019، من يونيتي هاب هيحمل لك 2017 بس. طيب لو هتحمله من موقع مايكروسوفت لازم تحمل، وانت بتحمله تعمل صح على المربع اللي هو عايز اللي هو اليونيتي 3D tools عشان يحمل الإضافات بتاعت يونيتي 3D مع فيجوال ستوديو، بس مش تحمل المحرك كامل لأن احنا اوريدي حملناه. تمام، هنحمل الإضافة بس، التولز بس. طيب لو هنحمله بقى بيونيتي هاب اللي هو الأسرع، هنمشي مع الفيديو كده. هنفتح يونيتي هاب، هندخل على installs، وعند الإصدار بتاعنا في 3 نقط، هنختار 3 نقط ونعمل add module. هنلاقي أول حاجة مايكروسوفت فيجوال ستوديو كوميونتي 2017، هنعمل صح عليه. ولو احنا عايزين نبني ألعاب الأندرويد هنعمل صح على الأندرويد برضه. هنعمل accept وهنعمل done. هيبتدي التحميل معانا وهيخلص ويسطب فيجوال ستوديو. طيب في أول فيديو، من أول فيديو الجاي هنبتدي بقى نفتح البرنامج ونتعرف على الشاشات الرئيسية في البرنامج، وكل شاشة مهمتها ايه وهنقدر نعمل من خلالها ايه.